تنكرت بزي داعش القندهاري هو الزي الافغاني، وتلثمت وطلعت له. لقيت اثنين من داعش الساعة 6 تقريبا، 5 الصبح، 5:30، اثنين بالباب. واحد من عندهم حاكاني قال لي: انت من الاخوة؟ قلت له: انا من الاخوة. قربت عليه تقريبا 4 مترات هيك، ضربت واحد، واحد ورا ثاني ضربني عليه طلقتين. ما لاحني، رميت انا، طبيت نوب على البيت، طلع واحد يركض من الباب ضربته. لو جا واحد يصيح عليهم من جماعتهم هم ضربته بالباب، لقيت اثنين بالغرفة كملت عليهم. هو هذا كان خاصة مفارس منتشرة هنا. هي مفرستين، سيطرنا عليهم والحمد لله.